السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ كاعنين؟ كلشي بخير؟ تنتمنى يا ربي نلقاكم بخير وعلى خير. خوتي خواتاتي، سمحوا لي الا طولت عليكم، ما ديتش صورت منين ما ديتش صورت. خوتي خواتاتي راه كنت انا عيانه بزاف، والحمد لله دابا. عرفتوا مع داك الخلعة ديال الزنزال وسميتو شحال من حاجة وقع الانسان في حياته، كل واحد الله يشافيه ويعافيه يا ربي، واللي مات الله يرحمه، واللي باقي حي الله يزيد يطول في عمره يا ربي ويعطيه ما تمنى لكل مسلم وكل مسلمة يا رب. خوتي خواتاتي، جيتكم اليوم بهاد القلبيات، بغيت نشاركهم معاكم. هاد القلبية هادي، هاد الشكل هذا انا عاد صوبته، شفتوا كيفاش داير. هذا صوبته لواحد القميص تاع جوهره. انا راه هذا خدمتهم بالخلخال، هذا كسميتو بالخلخال بحال هاد الشكل هكا، نتوما شفتوا. هاد الشكل تاني درت ليه هكا، هاد القلبية هكا، هي راه الثوب عندي ديالها ومازال ما خيطتوش باش نوريه لكم ان شاء الله، ومازال ما درتش ليه العقيق. تنشوف الشكل ديال العقيق اللي بغا يجيني زوين معاه. ولكن هاد القلبية الاخرى هذه راه جبتكم تاني حاجة جديدة وطريقه جديدة وحصريا على قناة راحاتي. خوتي خواتاتي، ماشي قضية الحميمصه اللي دايرة، انا الحميمصه عجبتني هكا تتبري، تتبقى تزوقيها بالعقيق وكلشي، تتبقى لك زوينة. درتها لواحد السيدة في القميص، ولكن ما بينتوش لكم. تديري العقيق هنايا، درت ليها العقيق حتى هادي غادي ندير ليها العقيق، ولكن تنشوف اللي جاني مناسب. وهاد الشكل هكا درتو، ها هو شفتوه. هذا القميص ديال الجلابه، شفتوه كيفاش داير هكا. درت ليه حتى الحميمصه تجيك بحال الشكل ديال الا دايرة ليه الصديفات، شفتوا هانتوما باش يبان لكم، حيت نخيطو على الثوب باش يبقى ليا باين هكا. انا القميص غادي نديروه مسدود، هي باقا تنكمل. انا عبرت القميص وعلمته بهادي باش نشوف القياس ديال القميص، داكشي اللي خاصني ليه عبرته، نكملو دابا هاد باش نصلحو. والساعة لي نمونطي ان شاء الله غادي نعاود ندير لكم شي فيديو باش تشوفوه كيفاش جاني. شفتوا هادي انا تنخدم هكا، تجيك هاد الخدمة مفينيه في خطره، ما تتعاوديش دوزي الحاشية في المثال ولا تعاودي ديري هكا شي، كل واحد وكيفاش تيدير الزواقه ديالو. هادو راه ممكن تا ما تعمريهم نيت، هاد سميتهم هادو اللي دايرة هكا، راه ممكن تعمريهم، ممكن تخليهم هكا ما تيتكمشوا ما والو. شفتوهم كيفاش انا راه دايرة شحال من قلبية دايرة ليه بحال هكا، بحال هاد الطريقة الخدمة تجي زوينة الصراحة، وتجيك مونطيه في خطره واحدة بلا ما تتبداي تعاودي تخدمي تعاودي ديري ديك الحاشية، ديري دوك رؤوس مائلة ولا شي حاجة بحال هكا. هانتوما شفتوا تديري الدرياس ولا ديري، انا تندرس في خطره واحدة، تندير لها الدرياس في خدمة واحدة، فيها الدريس فيها خدمة، تتخرج لك القلبية مونطيه في خطره. هي شفتوها، حيت انا تيعجبني نخدم عاد نمونطي على الثوب، وكاين اللي تيخدم على الثوب نيشان بحال شكل الطرانده. نتوما شفتوا، ولكن هاد الخدمة هاد الحميمصه راه تجي زوينة الصراحة. شفتوها في هاد الغوز شحال جات باينة، جات تتبري بزاف، حيت مع مكثره هنايا هي هو الخيط غليظ شوية وافي. دابا داكشي باش جات هكا باينة بالمعقول. تندير ستة جبيدات وتنجمعهم. الحميمصه راه كل واحد يعرف كيفاش يديرها. المهم انا هذه هي الطريقة ديالها عندي هنايا، وشتو تجي مفينيه في كلشي في خطره واحدة. وهذه راه نفس الخدمة حتى هي نيت، غير هذه في شكل وهذه في شكل، كل واحد تديري شكل هي تتنوعي بها النوع انت اللي بغيتي. هي راه الصراحة راه تتجي زوينة، الصراحة تتجي غزاله في الخدمة. هانتوما ملسه من الفوق تتحسوا بها ملسه، وديري العكاك، ديري كل هو الديكور ديالو اشنو اللي بغا، كل هو الطريقة ديالو كيفاش. غير الطريقة راه انا درتها جديدة، ولكن غادي.